يتساءل في قوله تبارك وتعالى: ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. يتساءل عن معنى الأجداث، ولماذا الأجداث وليست القبور؟ الأجداث جمع جدث. جدث. نعم. القبر. لاحظ لفظ الجدث، اللفظ ماله قريب في اللفظ والاشتقاق من لفظ جدثة بالتاء، جدثة. فرق فقط التاء المربوطة. وجدث يعني ماذا؟ هو إذن تلاحظ يعني صحيح. طب فرق تاء مربوطة فقط. جدث وجدثة. نعم صحيح. الجدثة في اللغة هي صوت الحافر والخف، وتأتي بمعنى أيضا مضغ اللحم. صوت بمعنى مضغ اللحم. صوت مضغ اللحم. أيوه، مضغ اللحم. أيوه. ومضغ اللحم هذا الجدث في اللغة. الجدثة وليس الجدث. الجدث هو القبر. الجدثة صوت الحافر والخف ومضغ اللحم. صوت خروج الموتى من القبر مسرعين، هذا جدثة؟ لا، ما أنا أسأل لما يخرجون، لأن قال فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون، يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون. هكذا هو يقول لنا ربنا: يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر. الآن الموتى خرجوا مسرعين، مو هكذا؟ نعم. هذا عندما يخرجون مسرعين يذهبون إلى مكان الحشر. هذا تماما صوت يشبه صوت الحافر أو الخف العدو في الركض. صحيح. صحيح. شبيه بصوت الحافر. صحيح. الخوف والركض. يعني عند السير والعدو. ولذلك هو لا يستعمل الأجداث إلا في هذه الحالة، في حالة الخروج والجري والركض مسرعين إلى مكان الحشر، وكأن يسمع لمشيهم صوت. لم يستعملها إلا في هذه الحالة. سبحان الله. أبدا القبر ما يستعملها بهذا الشكل. فقط في هذه الحالة يستعملها خاصة. يعني تلاحظ هي عندما يقول ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون، أو لما يقول خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر، أو يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون. لم يستعملها في حالة السكون والهمود مطلقا. لكن لاحظ قد يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار من أصحاب القبور. ما في حركة. وما أنت بمسمع من في القبور. ما في حركة. ما في حركة. وإذا القبور بعثرت، القبور ليس الناس، بعثرت القبور. لكن ما ذكر أن من فيها يخرج ويذهب. صحيح. حتى لو يقول أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور. بعثر ما في القبور يعني كما تبعثر ما في الصندوق. بعثرت ما في الصندوق. بعثرته. نعم صحيح. لكن ليس فيه ذهاب وعدو وحركة. بعثرته خلاص بعثرته. نعم. وهكذا. صحيح. الأجداث خصها بهذا الاستعمال، يعني مناسبة الصوت لمعنى قريب معنى الجدثة. ثم لاحظ أنه مضغ اللحم، يعني خرجوا بعد أن مضغتهم الأرض. الله أكبر. خرجوا مسرعين بعد أن مضغتهم الأرض. أكلتهم. وهذا يحدث حقيقة. وهكذا. إذن هنالك ارتباط دلالي بين الكلمة وما تدل عليه من معنى ودلالة. اختيار دقيق جدا. دقيق. أنا ربما تصورت أنه يكون هنالك خلاف في بنية القبر أو في بنية الجدث، ولا سيما هناك لحد أيضا، قبر ولحد وجدث. ليس هناك اختلاف في مسألة رسم شكل القبر أو الجدث هو القبر، لكن هو متعلق بالحركة، اختيار اللفظ واختيار في التعبير كيف يستعمله يعني.